النبي، الله يقويك لك النبي ويديك الصحة يا رب يا رب. يا صلاة النبي فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. الله يفتح عليك بالنبي يا رب، الله يكرمك ويزيدك يا رب. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يكرمك
أيوة النبي، أيوة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. يقويك يا رب. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله يديك الصحة، الله يديك الصحة ويقويك يا رب. الله يديك الصحة ويقويك. الله يديك الصحة ويقويك يا رب. لأجل النبي يا رب. الله يديك الصحة، الله يقويك. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين الله يسترها معاك، الله يقويك. ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. الله يهديك يا رب، الله يهديك. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما الله يقويك. الله يديك الصحة، الله يديك الصحة لأجل النبي يا رب. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. صدق الله العظيم. الفاتحة.